هذا القضاء العدل. والمستشفى والمقصرين لا زالوا كلهم يستقبلون الناس ويجرون لهم عمليات قسطرة. ومن القسطرة لوجهك لوادي السلام. انت ايش قد دعوتك انحسمت خلال ايش قد؟ انا انحسمت خلال اشهر. انحكمتي وتغرمتي. انحكمت وتغرمت، وهنا صار 4 سنين 5 سنين بعدها لا ماخذ حق ولا باطل. تعبتي كان علوية. لا بالعكس. ودعوتي موجهة للسيد وزير الصحة، بما انه انت ابن كربلاء مع الوزير، يقولون اكو صلاحية لك غلق المستشفى الاهلي وفرض غرامة مالية عندما لا تتوفر الشروط القانونية والصحية بهذه المستشفى. يعني تعرف ارواح الناس، انا حتى عيب احكي وياك بهذا الحكي باعتبار انت وزير وابن هذه المحافظة، فتعرف انه العالم جاي تدخل صاحية تطلع جثث، تعرف انه اكو قسم القصره يستخدمون بمواد منتهية الصلاحية واطباء مخالفين للقانون واقسام غير مجازه من قبل وزارة الصحة، تعرف لو ما